اخوانا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي الجميع اعضاء الصفحه. وفي هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا معكم الثمن ديال الفرماج، وغادي نشوفوا جميع العلامات التجارية اللي موجودة في السوق المغربي، او تقريبا 90% يعني من اللي خدامه. بزاف كاين علامات اخرين ما ذكرهمش في هذا الفيديو، ولكن باذن الله وحول قوتي الا جاب الله ت partage هذا الفيديو كان مع التفاعل، غادي نجيب لكم علامات اخرين تما وغادي نعطيكم الثمنات. المهم نبداو ب la hollandaise ديال 96 قطعه اللي فيها 96، la hollandaise العاديه، ماشي هذه الذهبية الاولى اللي بانت في الفيديو. المهم الثمن ديالها هو 70 درهم. اما فيما يخص كريميو، هذه اللي حدانا هنا، فالثمن ديالها هو 60 درهم. La Vache qui rit اللي فيها 96 قطعه، حيت بعض المرات كتكون 88 و 96، والثمن ديالها هو تقريبا بحال بحال، يعني بين غير 2 دراهم. ديال 96 الثمن ديالها هو 78 درهم. اما الاطفال ديال 96 فهي اللي ارتفعت بواحد الوتيره كبيرة بزاف ما كانش متوقعه، فالثمن ديالها هو 74 درهم. وفات نظيرتها كيزر 96 قطعه، الثمن ديالها هو 58 درهم فاصلة 50. اما la hollandaise ديال الشدار فهي كيكون فيها فقط غير 88 قطعه، والثمن ديالها هو 79 درهم. المهم الاخوان، نتمنى نكون ذكرت لكم جميع العلامات التجارية اللي كاينه في السوق المغربي وتكون استفدتوا من هذا الفيديو. ما تنساوش تدعموا الصفحة بال partage والاعجاب باش الصفحة تكبر، نعطيكم معلومات اخرى. السلام عليكم.